يعني بلاش نادي الزمالك ده، بلاش يلعب كورة أصلا. ليه بقى؟ هم منكدين يعني على اللي بيشجعوهم. وبعدين و- والله صعبانين عليا. اللي هو كل شوية نادي يكسبهم، الزمالك يكسب طب ما هي الرياضة الأهلي كده. يكسب الزمالك، مش عارفة نادي إيه يكسب الزمالك. صعبانين عليا والله. هنعملوا ايه يعني؟ يعني بلاش يلعبوا كورة، يعني خلوا المكان يستخدموه في حاجة تانية. يعني المكان حلو، بس أنا شفت نادي الزمالك في وسط البلد حلو، المكان حلو، يعني يستخدموه في حاجة تانية غير لعب الكورة. يعني ما يبقاش في حاجة اسمها نادي زمالك، أو إحنا ما يقولوا كده، تطلعوا بيان يا جماعة إحنا فضيناها سيرة وما فيش لعب كورة تاني وخلاص. بس دي مش رياضة اللي انت. ما هو يعني انا بالعقل كده بشجع فريق، كل شويه الفريق ده ينكد عليا، كل شويه ينكد، كل شويه خسران خسران خسران، احبطني. واحنا ناقصين وانت اصلا احباط، انا انت حاجات بتشجعي كتير كورة بضيع. اصلا؟ لا بس هم صعبانين عليا. صعبانين عليك ليه؟ ده ما هم واخدين الدوري مرتين قبل كده طب ماشي، طول انا عايزه من اول ما قالوا يا زمان، من اول ما فتح نادي، اول ما قالوا نادي زمالك، مم. كسب كم مره ماتشات وخسر كم مره ماتشات، هتلاقي اللي خسروا اكتر من اللي كسبوا. ما هو لازم فرقة تكسب وتخسر. طب كل مره ينكد ويعملوا عليه حفله على الفيس ويمرمطوا بيهم الدنيا يعني. تخيل كم واحد بيقعد ينكد على اهله في البيت بقى. ما هو في ناس متعصبه، مش كل الناس مثلا ماتش خسرناه يلا مش مشكله، لا ده بيروح ينكد على مراته وعياله. انت طب بتتكلمي ليه؟ بجد والله ولا؟ العظيم اقسم بالله انا بتكلم بجد، والله ما موضوع تصوير، انا مش عارفه. طب والمصحف ما تصوير؟ واعرف ان الناس قال لك مش عارفه النادي بتاعه خسر فقلبه وقف فمات. طب برضو انا استفدت ايه؟ ما انت ما دي عايز رياضة، تخلص. بيلعبوا رياضة. ما مش دي، لما بتكون رياضه مش بتجايبه، مش حلوه، خلاص بلاها دي. انت مش عارف تلعب، يعني انت ما عندك ناس وعمال تشتري في لعيبه من بره ومن مش عارفه ايه. انا مش فاهمه قوي في الكوره، بس اللي اعرفه انت بتشتري لعيبه بملايين وبتخسر تخسر. طب ما خساره، يعني اصرف الفلوس دي على حاجه انت تانية. بتجيب لعيبة بحوالي 100,000 جنيه في السنة. طب ما حرام والله العظيم وبيخسر. يعني بيقول واحد، يعني ازاي عارف؟ يعني بيروح يجيب لعيبه بفلوس ويقول للناس يلا يا جماعه اعمل لكم ماتش عشان انكد عليكم. هي ايه بقى ده؟ ده جايب لهم مدرب من بره مصر. طب ماشي، ما عملش حاجة، ما بيعملش حاجة، ما قد ما طورش من الفريق. طيب برضو ما زال هو النكد بتاع الزمالك ده، ينكد على الناس. والله انا صعبان على الناس اللي بتشجع اصلا. يعني واحد، شفت الراجل اللي كان مطلع فيديو بيقول لك وهو اصلا زملكاوي ومطلع فيديو اللي انت وريتوني ده، عمال يتكلم في حق الاهلي ومش عارف ايه والاهلي، اه وفي الاخر انت موح. قلت لي تعرفي ان ده اصلا زملكاوي. اه موحى الحراق. فانا استغربت. ليه عمل الفيديو ده ما من قناته كتر مش ما قلبه شغالة بقى. يعني هي- وجعه، عمال يشجع في فريق خلاص خسران، طول خسران، اهو حاجه تقرف. مدرب او جده اهو. يا عم ده مدرب ايه ولا نيل؟ ده بياخد حوالي 100,000 في السنة. والله خساره، والله العظيم خساره. ليه كده؟ والله خساره. اما يكون بيكسب وكل شويه جايب بطوله، كل شويه مفرح الجماهير بتوعه، وماله مش خساره فيهم، ياخدوا فلوس ويصرفوا ويعملوا. انما انت ياخدوا كام عمال بقى؟ تصرف وعمال تكلف، وفي الاخر بتقهر الناس ولاعيبه يعني بيروحوا زي المذلولين، زي اللي عاملين عامله. طب ليه؟ لا حول ولا قوة الا بالله. طب والله بتكلم بجد. انت صعبت عليا والله العظيم، لا صعبت عليا بتكلم الفريق بجد. وانا. طب يعني يعملوا حطوا النادي. الفلوس ديت في حاجه نافعه، طب النادي ده او النادي في ده. اي لعبه يعني بتكون تفرح ناسها يعني. بس ده نادي يعني معروف ومشهور وبيجيب فلوس. نجيب فلوس لمين؟ دي اللي شغالين فيه بس. انا ما هو يعني وبعدين هم ماسكين هو رئيسه مين؟ مش مرتضى؟ رئيسه ملناش مرتضى. دعوة، ملناش هو دعوة. رئيسه مرتضى. ملناش دعوة بالرئيس. لا هو رئيسه مرتضى. اه بس طب ما ملناش دعوة يغيروه مرتضى لا ده يعرفوا هو مرتضى. اللي عامل لهم السمعة وهو اللي عامل لهم ما هو الشهرة. عامل سمعة هو اللي بيجيب لهم الناس. يا عم يمكن ده ما هو اللي بيجيب اعرفش. لهم اللعيبة من بره وبالفلوس وهو اللي بيدفع. طب هو ده هو اللي طب جمل هم ليه النادي. مش عايزين يغيروه؟ هو ماسك عليهم ذله؟ يلا انا عايز افهم. لا ده هما والله بجد هو اللي طور ايوه النادي. ليه مش بيغيروه يعني؟ عشان دي نغير انتخابات في انتخابات. الاداره، يمكن يكون العيب عيب مثلا اداره ما دي مثلا. انتخابات وجمعية عمومية وحاجات كده يعني ايه لازم تتغير بانتخابات يعني. طب تمام، بيتعمل انتخابات وبرضه بينجح فيها مرتضى؟ اه طبعا عشان الناس بتحبه. بتحبه على ايه بقى؟ ان هو طور النادي ويجيب لهم لعيبة وظبط لهم النادي. وبيخسروا. هو الرئيس. هو, هو جده اللي قاعد ده. انا اعرف يعني لما بيكون في فريق بيخسر، طب غير في اللعيبه ما نفعش، غير في الاداره ما نفعش، انا من رايي الغي الكوره خالص.
ونعملوا ايه؟ يا عم اصرفها في اي حاجه تانية. ما انت، ما هو النادي الزمالك ما فيهوش الا لعب الكوره؟ ما اكيد في سله، اكيد في العاب كتير بقى، كره طايره، حاجات ياما، ويفضوهم من كره القدم يعني. ده رايي والله، ده رايي. بس موضوع يعني. يعني هو رأيك البسيط ده، يعني انت كده لخصتي تاريخ نادي الزمالك في كلمتين؟ ما هو انت لو مشجعه وبتنتمي للفريق كنت عرفت يعني ايه انتماء ويعني ايه فريق. انا ما اعرفش، انا لا بشجع ده ولا بشجع ده على فكره، انا لا زملكاويه ولا اهلاويه والله. بس انا لما الاهلي بيبقى كسبان ماتش، بتشوف فرحه الناس في الشارع وعلى الفيس وده بيهني ده كأن عيد، والناس بتبقى فرحانه، وتلاقي الواحد جاي داخل على عياله بكيس فاكهه وبقى فرحان بقى النادي كسبان، وتلاقي معنوياته في السماء. ماشي يا عيني، تلاقي بتاع الزمالك مدلدل ودانه كده وما تعرفش فيه ايه. والله العظيم. الوضع واحده تقول لي ده النهارده يوم اسود، ليه في ايه؟ قالت لي النادي بتاع جوزي اللي بيشجعه خسر. ايه نادي ايه ده؟ الزمالك حضرتك. طبعا بيصعبوا عليا والله. ما صعبش عليك غير يا ماما. والله العظيم يستغلوا المكان، يعملوا منتجع سياحي، يعملوا المكان حلو. مكان حلو في القاهرة كسارة، ده في يعني قلب البلد. انت هو في رأيك مدينة نصر ولا فين؟ مدينة نصر هو متعاقبة؟ ولا التاني متعقبة؟ ده بس ده كبير، أنا شفته كبير. مش العربية لفت لما كنا ماشيين كده العربية لفت حواليه. قصدك يعملوه ايه يعني؟ منتجع سياحي، فندق، ماشي. مركز شباب، مركز شباب، يبقى مركز شباب، ويحطوا فيه ألعاب كتير بقى والولاد تروح تلعب. وفروا فلوسه. يعني انت والله عايزة يوفروا الفلوس اللي بتتصرف على يد كلها. من نادي المركز شباب؟ مركز شباب، ايه المشكلة؟ مركز شباب 100 عقبة. حلو حتى، معقولة. فلوس على الهوا خلاص بس. يعني انت مش هتشجع كورة كده؟ بس بص كده انا الفريق بشجع اللي هيخسر. بيلعب بلعبة كده حلوة، كده الفريق هيخسر اللي واحد. بيفرح الشعب، يفرح هي الناس ناقصة نكد، بكفاية اللي الناس فيه. كده الفريق هيخسر مشجع مهم زي حضرتك كده. لا مش هيخسر حاجة، انا ليه؟ ما بشجعلوش اصلا. أنا الحمد لله اللي الواحد ما بيشجعش الحاجات اللي تجيب احباط دي. طب انت عارفة الاهلي ولا ما تعرفوش؟ لا الاهلي ده معروف، ده زي النار على العالم. انت عارفة هو بيلعب فين دلوقتي ولا ما تعرفيش؟ مين الاهلي؟ بيلعب فين؟ كاس العالم. بيقولوا بيلعب فريق امريكي. ما كسب الامريكي خلاص، كسب هيلاعب والله، ريال شفت الناس مدريد كانت باين. فرحانه ازاي وهيصه. الزمالك ما بتسمعش هيصه في بيوت، ولا بتسمع على طول كده، ما نكد فيش. على طول على وعزا. طول نكد والله العظيم. يوسف تحت انما نايم ما يوم تعرفيش. الاهلي ما بيلعب، حتى ليه تحس ان في كده حاجه، في حاجه في الجو. والله العظيم تحس لما الاهلي بيلعب. طب والله العظيم مش انت بتحس كده في البلد؟ تلاقي لا يعني بتلاقي في حاجه كده، حركه في البلد، والقهاوي ومش عارفه ايه وكله ايه يا عم ده ايه. احقاق احقاق كله. التالت. والله شفت لا ما شايفه. جاش. لا نكد. نكد. والله نكد. الله المستعان. ده رأيي يعني، والله ده رأيي بصراحة. شكرا لرأيك يا حاج.